السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله. أخونا يسأل يقول: بماذا تنصح لمن يعاني ولده الصغير عمره 5 سنوات من الشخير أثناء النوم؟ أحيانا يكون بسبب الوسادة، أحيانا يكون بسبب طريقة نومه الخاطئة، أحيانا يكون بسبب التهاب في المجاري التنفسية. طيب، أحيانا يكون سببه بسبب اللحمية في الأنف. وهناك قائمة طول من الأسباب، لكل سبب طريقة في علاج هذه المشكلة. بارك الله فيكم وأحسن إليكم.